وفيما تهم الطائرات المقاتلة الآن بالابتعاد عن أرض المنصة ومن خلف المنصة، دخول طائرة لعرض جوي انفرادي من جمهورية باكستان الإسلامية بعد دقيقتين. طائرة من نوع GF-17 الملقبة بالرعد، وهي طائرة تصنيع تعاوني مجتمع بين جمهورية باكستان الإسلامية وجمهورية الصين الشعبية. وتمتلكها القوات الجوية الباكستانية فقط، وهي طائرة هجومية ودفاعية في نفس الوقت ذات محرك أحادي. وهي قادرة على الطيران العالي والمنخفض جدا، وتستطيع حمل صواريخ جو بعيدة المدى. ولديناميكيتها الخاصة تقوم هذه الطائرة بالطيران على سرعات منخفضة، حيث تستطيع التسارع من السرعات البطيئة إلى سرعة اختراق الصوت خلال ثواني فقط. ونظرا لتصميم أجنحتها الخاص، فهي قادرة على الالتفاف السريع لكسب معركة القتال الجوي المشترك. تتعدى سرعتها العالية سرعة الصوت بمقدار 1.8. يقوم الآن الطيار بوضع طائرته في الوضع المقلوب. كان أول رحلة اختبار لهذه الطائرة عام 2003 ميلادي، ومدى هذه الطائرة 3480 كيلومتر، وقد دخلت الخدمة في القوات الجوية الباكستانية عام 2007 ميلادي كأول عقد متعاون بين جمهورية الصين الشعبية وجمهورية الإسلامية الباكستانية. وفي عام 2009 ميلادي تم استقطاب عدد كبير من هذا النوع، حتى بلغ أكثر من 60 طائرة متوزعة على 4 أسراب قتالية. وتعد طائرة GF-17 من الجيل الرابع من الطائرات الحديثة. وهي تستخدم أنظمة ملاحية وحاسوبية حديثة تمكنها من التفوق في المجال الجوي. يقوم الطيار الآن بعزف طائرته بالطيران بسرعات منخفضة.
هم الأخوة الطيارين من جمهورية باكستان الإسلامية يحضرون طائرة الرعد الباكستانية إلى رعد الشمال، مشاركين أخوانهم من جميع الدول المشاركة في لوحة تعبر عن التضامن والتصادق الأخوي. يقوم الطيار بتعريض الطائرة وجسده إلى قوات تسارع الجاذبية العليا، حيث تصل إلى 9 وحدات من قوة الجاذبية، وهي ما تسمى بانعطاف الرعد الحاد.